أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم قد نبأنا الله من أخباركم ويسير الله أعمالكم ورسوله ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. سيحلفون بالله لكم إذا انقلبتم إليهم لتعرضوا عنهم فأعرضوا عنهم إنهم رجس ومأواهم جهنم جزاء بما كانوا يكسبون. يحلفون لكم لترضوا عنهم فإن ترضوا عنهم فإن الله لا يرضى عن القوم الفاسقين. الأعراب أشد كفرا ونفاقا وأجدر أن لا يعلم حدود ما أنزل الله على رسوله والله عليم حكيم. ومن الأعراب من يتخذ ما ينفق مغرما ويتربص بكم الدوائر عليهم دائرة السوء والله سميع عليم. ومن الأعراب من يؤمن بالله واليوم الآخر ويتخذ ما ينفق قربات عند الله وصلوات الرسول ألا إن قربة لهم سيدخلهم الله في رحمته إن الله غفور رحيم. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوا بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وعدهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك الفوز العظيم. وممن حولكم من الأعراب منافقون من أهل المدينة مرضوا على النفاق لا تعلمون نحن نعلم سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا صلى الله أن يتوب عليهم إن الله غفور رحيم. خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن الصلاة سكن لهم والله سميع عليم. ألم يعلم أن الله يقبل التوبة عن عباده ويأخذ الصدقات وأن الله هو التواب الرحيم. وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. وآخرون مرجون إلى أمر الله إما يعذبهم أن يتوب عليهم والله عليم حكيم. والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل ولا يحلفون إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون. لا تقم فيه أبدا لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين. أفمن أسس بنيانه على تقوى من الله ورضوان خير من أمن أسس بنيانه على شفا جرف نهر فنار به في نار جهنم والله لا يهدي القوم الظالمين. لا يزال بنيانهم الذي بنوا ريبة في قلوبهم إلا أن تقولهم والله عليم حكيم. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم جنة يقاتلون في سبيله فيقتلون وعدنا ليكن في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. التائبون العابدون الحامدون السائلون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين. ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. وما كان استغفار إبراهيم إلا لأبيه لما ولد معاذ فلما تبين له أنه عدو لتبرأ منه إن إبراهيم لأواه لما كان يريد لكم بعد ذلك حتى يبين لهم ما يتقون إن الله بكل شيء عليم. إن الله له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وما لكم من دون الله ولي ولا نصير. لقد تاب الله على المؤمنين على النبي والمهاجرين والأنصار الذين تبعوا في ساعة العسرة من بعد ما كان يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم إنه بهم رؤوف رحيم. وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله هو التواب الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين ما كان أهل المدينة ومن حول من الأعراب أن تخلفوا عن الرسول ولا يرغبوا بأنفسهم عن نفس ذلك منهم لا يسب زمان ولا نسبا ولا مخمصا في سبيله ولا يطعون موتا يغدو الكفار ولا ينال من عدو نيلا إلا كتب لهم بعمل صالح إن الله يدعو أجر المحسنين. ولا ينفقون نفقة صغيرة ولا كبيرة ولا يقطعون وادين إلا كتب لهم ليجزيهم الله أحسن ما كانوا يعملون. وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولن يدركوا إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة واعلموا أن الله متقين. وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا فأما الذين آمنوا فزادوا إيمانا وهم يستبشرون. وأما الذين في كل مرض فزادهم رجسا إلى رجسهم وماتوا كافرون. أولا يرون أنهم يفتون في كل عام مرة ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون. وإذا ما أنزلت سورة نزل بعضهم إلى بعض هل يراكم من أحد ثم انصرفوا صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز على ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. سورة يونس مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را تلك آيات الكتاب الحكيم وكان للناس عجبا أنا وإنا إلى رجل منهم أن ننذر الناس وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم قال الكافرين هذا لساحر مبين. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يدبر الأمر ما من شفيع إلا من بعد إذن ذلكم ربكم فاعبدوه أفلا تذكرون. إليه مرجعكم جميعا وعد الحق إنه يبدأ الخلق ثم يعيد ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط والذين كفروا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون. والذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدر منازل تعلم عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق وفي صراط لكم يعلمون. إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لكم إن يتقون. إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة ويطمعون بها والذين هم عن آياتنا غافلون أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيهديهم ربهم إيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم الحمد لله رب العالمين. ولو يعجل الله للناس الشر استعجالهم بالخير
لقضي إليهم أجرهم فنذر الذين لا يرجون لقاءنا في طغيانهم يعمهون وإذا مس الإنسان الضر دعانا جميعا قائدا وقائما فلما كشفنا عنه الضر مر كأن لم يدن إلى ضر مسه كذلك زين للمسرفين ما كانوا يعملون ولقد أهلكنا قرونا من قبل لما ظلموا وجاءتهم رسلهم بالبينات وما كانوا يؤمنون كذلك نجزي القوم المجرمين ثم جعلهم خلائف في الأرض من بعد لننظر كيف تعملون وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين لا يرجون لقاءنا ائتنا بقرآن غير هادي أو بدلوا قل ما يكون لي أن أبدل من تلقاء نفسي إن أتبع إلا ما يوحي إلي إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم قل لو شاء الله ما تلوته عليكم ولا أدراكم به فقد لبثت فيكم عمرا من قبل أفلا تعقلون فما نزل ممن افترى عليك كذبا أو كذب بيده إنه لا يفلح المجرمين ويعبدون من دون الله ما لا يدرون ولا ينفعون ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله قل أتنبئون الله بما لا يعلم في السماوات ولا في الأرض سبحانه وتعالى ما يشركون وما كان الناس إلا أمة واحدة فاختلفوا ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم فيما هم فيه يختلفون ويقولون لولا أنزل عليه آية من ربي فقل إنما الغيب لله فانتظروا وإني معكم من المنتظرين وإذا ذكرنا الناس رحمة من بعد ضراء مستهم إذا لهم مكر في آياتنا قل الله أسرهم مكرا إن رسلنا يكتبون ما تمكرون هو الذي يسيركم في البر والبحر حتى إذا كنتم في الفلك وجرين بهم بريح طيبة ورفيع بها جاءت ريح عاصف وجاءهم الموج من كل مكان وظنوا أنهم إذا بهم دعوا الله مخلصين له الدين لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين فلما جاءهم إذا هم يغبون في الأرض بغير حق يا الناس إنما بقيكم على أنفسكم متاع الحياة الدنيا ثم إلينا مرجعكم فننبئكم بما كنتم تعملون إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلنا من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتى أمرنا ليلا ونهارا فجعلنا حصيدا كلم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يركب وجوههم قدر ولا ذلة أولئك هم أصحاب الجنة هم فيها خالدون والذين كسبوا السيئات جزاهم سيئة بمثل وتركهم ذلة ما لهم من الله من عاصم كأنما أغشيت وجوههم كتاب من الله مسلمة أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا مكانهم وأنتم وشركاؤهم فزيلنا بعضهم بينهم وقال الشركاء ما كنتم إيانا تعبدون فكفى بالله شهيدا بيننا وبينكم إن كنا عن عبادكم قال غافلين هنالك تبلو كل نفس ما أسلمت وردوا إلى الله مولاهم الحق وضل عنهم ما كانوا يفترون قل من يرزقكم من السماء والأرض أم يملك السماء والأبصار ومن يخرج حيا من الميت ويخرج ميتا من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله قل فلا تتقون فذلكم الله ربكم الحق فماذا بعد الحق إلا الضلال فأنتم تسربون كذلك حقت كلمة ربك على الذين فسقوا أنهم لا يؤمنون قل هل من شركائكم من يبدأ الخلق ثم يهدي قل الله يبدأ الخلق ثم يهدي فأنتم تؤفكون قل هل من شركائكم من يهدي إلى الحق قل الله يهدي للحق فمن يهدي إلى الحق أحق أن يتبع من لا يهدي إلا أن يهدى فما لهم كيف تحكمون وما يتبع أكثر من الظن إن الظن لا يغني من الحق شيئا وإن الله عليم بما يفعلون وما كان هذا القرآن أن يفترى ومن يدل ولكن كذا التصديق الذي بين يديه وتفسير الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين أم يقول افترى قل فأتوا بسورة مثل وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين بل كذبوا بما لم يحيط به علمه ولما يأتهم تأويله كذلك كذب الذين من قبلهم فانظروا كيف كان عاقبة الظالمين ومنهم من يؤمن به ومنهم من لا يؤمن به وربك أعلم بالمفسدين وإن كذبوك فقل لي عملي ولكم عملكم وأنتم بريئون مما أعمل وأنا بريء مما تعملون ومنهم من يستمعون إليك أفأنت تسمع الصم ولو كان لا يعقلون ومنهم من ينظر إليك أفأنت تهدي العمي ولو كان لا يبصرون إن الله لا يظلم الناس شيئا ولكن الناس أنفسهم يظلمون ويوم يحشرهم كأن لم يلبثوا إلا ساعة من نهار يتعارفون بينهم قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله وما كانوا مهتدين وإما نرينك بعض الذين أو نتوفينك فإلينا مرجعهم ثم الله شهيد على ما يفعلون ولكل أمة رسول فإذا جاء رسول قضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون ويقولون متى هذا الوعد صادقين قل لا أملك لنفسي ضرا ولا نفعا إلا ما شاء الله لكل أمة أجل فإذا جاء أجل فلا يستغفرون ساعة ولا يستقدمون قل أرأيتم إن أتاكم هذا بياضا أو نهارا ماذا يستعجل من المجرمين ثم إذا ما أمرت به الآن وقد كنتم به تستعجلون ثم قيل للذين ظلموا ذوقوا عذاب الخلد هل تجزون إلا بما كنتم تكسبون ويستنبئونك حق قل لي وربي إنه لحق فأمرت به معجزين ولو أن لكل نفس ظلمت ما في الأرض لافتدى به وأثروا الندامة لما رأوا العذاب وقضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون ألا إن لله ما في السماوات والأرض ألا إن وعد الحق ولكن أكثرهم لا يعلمون هو يحيي ويميت وإليه ترجعون يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا وهو خير مما يجمعون قل أرأيتم ما أنزل الله عليكم لكم من رزق فجعلتم من حراما وحلالا قل الله أذن لكم عملا لتفترون وما ظنوا لا يفترون على الكذب يوم القيامة إن الله ذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون وما تكون في شأن وما تتلو منه من القرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهداء تفيدون فيه وما يعلم عن ربك من مثقال ذرة ولا ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا بالآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا هو السميع العليم ألا إن لله ما في السماوات وما في الأرض
وما يتبع الذين يدعون من دون الله شركاء إن يتبعون إلا الظن وإنهم لا يخرجون هو الذي جعل لكم الليل تسكنون فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لكم يسمعون قالوا اتخذ الله ولدا سبحانه هو الغني له ما في السماوات وما في الأرض إن عندكم من سلطان بهذا أتقولون على ما لا تعلمون قل إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون متاع في الدنيا ثم إلينا ثم نذيقكم العذاب الشديد بما كانوا يفعلون واتلوا عليهم نبأ نوح إذ قال لكم إياكم إن كان كبر عليكم مقامي وتذكر بآيات الله فعليه توكلت فأجمعوا أمركم وشركم ثم لا يكن أمركم غيركم ومن ثم إليه ولا فإنه توليت فما سأل من أجل أجريا إلا على الله وأمد وأن نكون من المسلمين فكذبوا فنجينا وما في الفلك وجعلهم خلائفا وغارنا الذين كذبوا بآياتنا فانظروا كيف كان عاقبة المنذرين ثم بعثنا من بعد رسلنا فجاءهم بالبينات فما قالوا من بما كذبوا به مثل كذلك نتبع على قلوب المعتدين ثم بعثنا من بعد موسى وهارون إلى فرعون وملئه فبآياتنا فاستكبروا كانوا قوما مجرمين فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا إن هذا لسحر مبين قال موسى تقول إن الحق لما جمع دين هذا ولا يفلح الساحرين قالوا أجئنا لتلفتنا عما وجدنا لآبائنا وتكون لكم الكبرياء في الأرض وما نحن لكم بمؤمنين وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم فلما جاء الرسول قال موسى ألقوا ما أنتم ملقون فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به سحر إن الله سيبطل إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمين فما آمن لموسى إلا ذرية من قومه على خوفهم من فرعون وملئهم أن يفتنهم وإن فرعون لعاف في الأرض وإنه لمن المسلمين وقال موسى يا قوم إن كنتم آمنتم بالله فعليه توكلوا إن كنتم مسلمين فقالوا عليه توكل ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين وأوحينا إلى موسى وناقيا أن تبوأ من لقومك بإذن بيوتا وجعل بيوتكم قبلة وأقم الصلاة وبشر المؤمنين وقال موسى ربنا إنك آتيتنا فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا ربنا يضلوا عن سبيلك ربنا اسمع العمل واشهد على كلمه ولا يمنع حتى يروا عذاب اليوم قال قد أجيب دعوتكما فاستقيموا ولا تتبعان سبيل الذين يعملون وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغير حتى إذا أدركوا الغرب قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل أنا وأنا من المسلمين الآن وقد أسلم قبل وكنت من المفسدين فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثير من الناس عن آياتنا غافلون ولقد بوأنا بني إسرائيل مبوأ صدق ورزقهم من الطيبات فما اختلفوا حتى جاءهم العلم إن ربك بينهم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون فإن كنت في شك مما أنزلنا إليك فاسأل الذين يقرؤون الكتاب من قبل لقد جاءك الحق من ربك فلا تكونن من الممترين ولا تكونن من الذين كذبوا بآيات الله فتكون من الخاسرين إن الذين حقت عليهم كلمة ربك لا يؤمنون ولو جاءتهم كل آية حتى يروا العذاب فلولا كانت قرية آمنت فنفعها إيمانا إلا قوم يونس لما آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ومتاعهم إلى حين ولو شاء ربك لآمن ما في الأرض كلهم جميعا أفأنت تكرهون حتى يكون منه وما كان لنفس أن تؤمن إلا بإذنه ويجعل الرزق على الذين يأكلون قل انظروا ماذا في السماوات والأرض وما تغني الآيات والنذر عنكم من العلم فهل ينتظرون إلا مثل أيام الذين خلوا من قبلهم قل فانتظروا إني معكم من النذير ثم ننجي رسلنا والذين آمنوا كذلك حقا علينا ننجي المؤمنين قل يا أيها الناس إن كنتم في شك من ديني فلا أعبد الله الذين تعبدون من دون الله ولكن أعبد الله الذي يتوفاكم ومنا نكون من المؤمنين ونقيم وجهك للدين حنيفا ولا تكونن من الشرك ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك فإن فعلت فإنك إذا من ظالم ويمسسك الضر بالضر فلا كاشف له وإن يدرك بخير فلا راد لفضله يؤتي به من يشاء من عباده ويغفرهم قل يا الناس قد جاءكم الحق من ربكم فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يدعو عليها وما أنا على الملك واتبع ما إليك واصبر حتى يحكم الله وهو خير الحاكمين. سورة هود مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را كتاب حكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير ألا تعبدوا إلا الله إني لكم منه نذير وبشير وأن استغفر ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى يؤتي كل ذي فضل فضلا وإن تولوا فإن عليكم عذاب يوم كبير إلى الله مرجعكم وهو على كل شيء قدير ألا إنهم يسنون ضرا ليستقوا منا ألا حين يستكشفون ثيابهم يعلم ما يسرون وما يعلنون عليم ذات الصدور. صدق الله العظيم. آمين.